السلام عليكم، مرحبا بكم في الحصة رقم 3 ديال سلسلة دروس إنشاء موقع إلكتروني احترافي ومجاني. إذا من خلال الحصص اللي كانوا قبل وصلنا إلى إنشاء موقع سميناه مدرسة فرصة. الصفحة الرئيسية ضفنا أو تعلمنا كيفاش نضيفوا جملة وصورة، ثم تعلمنا كيفاش نضيفوا صفحة جديدة اللي هي من نحن، ثم ضفنا لها خطوط وصور. اليوم إن شاء الله غادي نركزوا أكثر على الصفحة. إذا شنو بغينا نعرفوا بالضبط؟ بغينا نعاود نذكركم بطريقة إنشاء الصفحة، كيفاش ننشئوا صفحة جديدة، كيفاش نضيفوا ملف للتحميل في أسفل الصفحة. إذا غتكون عندنا صفحة مثلا وفي الآخر بغيتي تحط الزوار ديالك شي مثلا ملف يتيليشارجيو. غادي نشوفوا كيفاش نديروا إزالة التعليق، لأنه أنت ملي كتضيف صفحة راه في الأسفل كيسمح للناس اللي عندهم الجيميل يضيفوا تعليقات. إذا إلا بغيتي تحيد هاد التعاليق ما تخليهاش، وبغيتي تحيد مثلا العنوان ديال الصفحة وأشياء أخرى غادي نشوفوا إن شاء الله كيفاش نديروا ليها. ثم في رابعا غنشوفوا كيفاش نقسموا الصفحة إلى أجزاء. وخامسا غادي نشوفوا أنواع ديال الصفحات. إذا غادي نبداو أولا بإنشاء الصفحة وملف للتحميل. أولا إلا كان هذا هو الموقع ديالكم، لاحظوا إلا ما عندكمش لي بوطون الفوق بمعنى أن ما عندكمش أو نتوما ما داخلينش دابا رسميا الموقع تاعكم، يعني باش ديروا فيه تعديل. إذا إلا ما عندكمش لي بوطون غتشوفوا في الأسفل كاينة كلمة سو كونيكتي، أو إلا ما وصلتيش مثلا لهاد المرحلة هادي كتجي فقط الفوق وكتعاود تكتب سيت بإس، إذن site.google.com هذه اللي عندي الفوق، ثم اونطري. نعاود ندخل بالمود باس ديالي، غيدخلني للخدمة اللي هي جوجل سيت. لاحظوا الموقع الوحيد اللي صوب دابا هو مدرسة فرصة، نضغط عليه. إذا لاحظوا الآن أنا دخلت الموقع ديالي وعندي لي بوطون باش ندير التعديل. إذا قلت غادي نعاودو ننشئو الصفحة ونضيفو في الأسفل ديالها ملف للتحميل. إذا غادي باش نضيفو الصفحة عندنا في هاد لي بوطون 3 كنمشيو للوسطاني كري اون باج. الصفحة مثلا غنسميوها المستويات، ثم كريي. غادي يطلب مني يعني المقابل ديال هذه الكلمة، لأن كما قلت لكم الروابط خاصها تكون بالفرنسية، مثلا نيفو، نسجل ثم كريي. إذا هو كيدير لي لا كرياسيون ديال الباج. إذا ها هو ضاف لي صفحة أخرى سماها المستويات. الآن في الأسفل ديال هذه الصفحة إذا لاحظتوا عندي أجوتي دي فيشي. إذا في هذه الصفحة هذه ممكن نضيف في الأسفل ديالها ملف للتحميل. فقط نضغط هنايا ثم كنبحث على الملف اللي بغيت ندير التحميل ديالو. إذا عندي أنايا وجدت واحد الملف سميتو القانون الداخلي، هو بالوورد، نضغط عليه ثم أوفغير. إذا غادي تيليشارجي، إذا كياخد شوية ديال الوقت، لهذا انتبهوا حتى الملفات ميكونوش كبار. إذا ها هو الملف ديالي دار لي التحميل ديالو. ما ننساش ندير انغوجيستري. النتيجة إذا أنا صوبت صفحة جديدة سميتها المستويات، وفي الأسفل عندي واحد رابط ممكن نضغط عليه للتحميل. إلا بغيت نحيدو مثلا وبغيت ندير رابط آخر ممكن نورك هنا على سوبريمي. إذا شفنا إنشاء الصفحة وإضافة ملف للتحميل. الآن إزالة التعليق والعنوان. إلا شفتوا معايا الصفحة اللي صوبنا دابا اللي هي المستويات، في الأسفل راه كيعطيك الحق تضيف تعليق. أي واحد عنده جيميل ممكن يدخل ويدير التعليق ديالو. أنا ما بغيتش الناس يديروا لي تعليق هنايا. إذا الطريقة بسيطة باش نحيد أو ندير إزالة ديال هاد التعاليق لي كومونتير، كنجي الفوق هنا هاد لو بوطون الثالث، نضغط بارامتر دو لا باج، نضغط عليها. هنا في كاين عندي هاد الخانات اللي هي مكوشيه اللي ما بغيتوش نحيدو. مثلا افيشي لو تيتر دو لا باج، هنا الا بغيت العنوان ديال الصفحه ديالي ما يبانش ممكن نحيدو. الروابط ديال الصفحات التابعه ليها غنشوفوها من بعد. انا اللي بغيت ندير هو نحيد لي كومونتير، دونك غنمشي اوتوريزي لي كومونتير نحيدها ثم انغوجيستري. غتلاحظوا في الاسفل دان انغوجيسترمون، لاحظوا لي كومونتير ما بقاتش. داكور. إزالة العنوان. إذا إزالة العنوان كيف ما قلت لكم بنفس الطريقة.
نطلع بارامتر دو لا باج، ها هي نحيد العنوان، ثم انجستري. لاحظوا المستويات العنوان ها هو ما بقاش، ولكن من الأحسن يبقى العنوان. إذا نرجعو بارامتر دو لا باج افيشي لو تيتر انجستري. إذا ها هو الآن رجع العنوان ديالي. إلا رجعنا للصفحة الرئيسية في الأسفل ديالها، إذا ما عنديش شي ملف للتحميل وما عنديش لي كومونتير، مزيان غنمشي لصفحة من نحن. في صفحة من نحن عندنا لي كومونتير ها هما كاينين لتحت. إذا غادي نحيدهم، نمشي بارامتر دو لا باج اوتوريزي لي كومونتير، إذا لا نحيدها، ثم انغوجيستري. غتلاحظوا أن في الأسفل غادي تحيد هاد التعاليق، ما بقاتش. جيد. من نحن ما بغيتش نضيف فيها مثلا انايا ملف للتحميل، اذا بنفس الطريقه بارامتر دو لا باج ونحيد لي بيس جوانت، دونك انجستري. لاحظوا باش تبقى عندي غير الصفحه عاديه ما فيها حتى حاجه في الاسفل ديالها. غادي نتابع الان تقسيم الصفحه. تقسيم الصفحه طريقه سهله وبسيطه. اذا غنمشي للصفحه او الصفحه الجديده ديالي اللي هي مستويات، وغنحاول نقسمها. اذا باش نخدم على الصفحه او نعدل فيها، كنعدل فيها بهذا الستيلو هذا، هذا لو بوطون الاول نكليكي عليه. عندي عده طرق باش يعني نقسم الصفحه. الطريقه اللي كاين اللي كيديرها ديال الطابلو، انسيري طابلو. ثم مثلا بغيت نقسمها لستة الاجزاء، اذا 1 2 3 4 5 6 ونورك. ثم كنبدا نجر هادو من هنا ومن هنا من هنا وكنصاوب كنقسم. ولكن هاد الطريقه في الحقيقه ما زويناش. نشوفوا طريقه اخرى. اذا غنرجع هنا بهذا السهم. الطريقه الثانيه هي ديال الميزون باج، يعني هو كياخذ الصفحه وغيحدد لك كيفاش بغيتي انت تقسمها. دونك ميزون باج، لاحظوا يا اما نخليها كامله سامبل، نقسمها لجوج ديال الاجزاء عموديه، وهكذا. اذا انت كتختار هنا الميزون باج اللي عجبك. مثلا غناخذ هنايا هذا. لاحظوا في التقسيم ديالو كيعطيني بلاصه الفوق في كنكتب واحد على اليمين واحد على اليسار وهنا وحده ثاني في الاسفل. اذا ممكن الان نكتب فيهم ونعمر داكشي اللي بغيت. إذن هذه بالنسبة لعملية التقسيم. الآن غندوزو لأنواع الصفحات واللي هي مهمة بزاف خاصنا نعرفوها. إذن أنواع الصفحات عندنا 4 ديال الأنواع. النوع الأول كيتسمى الصفحة العادية، وهو اللي خدمنا به حنايا باش كنصوبو الصفحة الرئيسية. مثلا إلا رجعت الموقع ديالي، إذا غندير انغوجيستري، نسيت نسجل. بحال هادو كلهم فهي صفحات عادية. الرئيسية فهي صفحة عادية. من نحن كل هادشي دابا اللي صوبنا فهو يدخل في النوع الاول اللي هي الصفحه العاديه او باج كلاسيك. النوع الثاني اللي باقي ما شناش هو ديال الصفحه الاخباريه. اذا الصفحه الاخباريه الميزه ديالها كنلوح مثلا اخبار، وهو كيبقى يرتب ليا حسب الخبر الجديد. مثلا هذا الخبر الاول، الخبر الثاني والثالث. اعطيكم مثال. مثلا غادي نضيف صفحه جديده وغتكون اخباريه، مثلا غنسميها المستجدات. مستجدات. باش نختار هاد النوع جديد اللي هو اخباري، تلاحظوا هنايا كيعطيني لو موديل ا اوتيليزي. دونك ماشي كلاسيك هاد المره. اخباري هو لي زانونس، مرك عليه ثم كريي. عطاني مره اخرى نعطيه المقابل ديال الكلمه، غنسميها نيوز اللي بغيتو، انغوجيستري ثم كريي. اذا فوالا. اذا بالنسبه للصفحه ديال المستجدات، لاحظوا شنو كيعطيني. هادشي ما غيبانش للزوار ديالكم، غيبان لك غير انت اللي كتدخل للسيت ديالك بطريقه رسميه، انت الادمينستراتور ديال السيت. اذا باش نضيف خبر فقط كندير نوفو ميساج، نضغط، قال لي يعطيني العنوان ديال هذا الخبر هذا. واخا نحيد هذه الكتابه هذه. مثلا غنقول بان المؤسسه غتحتفل، دونك الاحتفال بالدخول المدرسي. ثم نضيف الجمل اللي بغينا. مثلا يعني تخبر المؤسسة آباء وأولياء التلاميذ
أن الدخول المدرسي لهذه السنة عرف مثلا مجموعة من المستجدات واللي بغيتو المستجدات، ثم نحاول نكبر الخط وما نساوش يعني نضيفو شي صورة. دائما شي خبر يكون مع صورة image، دونك insertion image importer مثلا أن لو ديريكتور هو اللي غيدوي معاهم، تحميل ديال الصورة، ثم اوكي. ما نساوش نحيدو داك الرابط الفوقاني هو عندي لتحت. دابا نصغر شوية الصورة، نديرها على اليمين، فوالا، ندخلها مع الكتبة بحال هكا، ثم انغوجيستري. الآن شنو درت؟ أنا ضفت خبر الأول، ها هي البيبليكاسيون ديالو، إذن هذا كيتعتبر خبر. الآن إلا بغيت نضيف خبر تاني كنعاود ندخل المستجدات، كندير نوفو ميساج تاني. مثلا أنا بغيت نضيف خبر تاني هو مثلا الاحتفال باليوم العالمي للطفل كمثال، ثم نكتب أنها تحتفل مع المؤسسة باليوم العالمي للطفل مثلا، لذلك ستنظم مسابقة في الرسم مثلا، ونكبر 16 ثم نضيف صورة. من الأحسن نضيف هنا صورة، دونك انسيري ايماج، ونجيب صورة مثلا عندي، نجيب هادي، دونك كتيليشارجا دابا. من الأحسن ميكونوش تصاور كبار، ولكن أنا يعني خدمت باللي عندي دابا. اوكي سوبريمي، نصغرها شوية بي، نسونطريها، انغوجيستري، بيبليكاسيون مرة أخرى، شوية تاع الوقت، فوالا. إذن هذا الخبر الثاني. لاحظوا هنا في المنيو في المستجدات عطاني الأخبار ديالي، الاحتفال بالدخول المدرسي، ولا هنا ممكن نحيدها، هذه ما نخليهاش، ممكن نحيدوها ونشوفو من بعد. لاحظوا أيضا حتى هاد الصفحات راه كيضيف ليا لي بياس جوانت، يعني ملفات للتحميل والكومونتير. إذن كل صفحة نخدمها بوحدها، بارامتر دو لا باج نحيد لي بياس جوانت لي كومونتير انغوجيستري، ثم نمشي للخبر اللي كان قبل حتى هو بنفس الطريقة، بارامتر دو لا باج يعني بياس جوانت كومونتير نحيدهم، فوالا. إذن هاهما دابا عندي موجودين. غادي ندوز يعني بسرعة للنوع الثالث ديال الصفحات. إذا شفنا الصفحة الإخبارية، الآن الصفحة الثالثة هي صفحة التصنيف. هاد صفحة التصنيف كتوضع مباشرة ملفات للتحميل وكترتبهم بواحد الدوسي. إذا غادي نشوفوها إن شاء الله هذه في يعني في فيديوهات مقبلة. النوع الرابع هي الصفحة ديال ليست. لا ليست مثلا انت بغيتي تعلن على لي دات امتى غيكونوا عندك مثلا امتحانات ولا اللي بغيتي. مثلا هنا بالفرنسية عندي دات اكزامان والماتيير، بانه يوم كذا وكذا غيكون امتحان في المادة كذا وهكذا. اذا غنشوفوها ان شاء الله حتى هي في الفيديوهات القادمة. ثم في نهاية هاد الفيديو هذه وهاد الحصة الثالثة تذكير بأنه إذا خذ راحتك وجرب بنفسك باش تتعلم، وإن شاء الله في الحصص المقبلة غادي نشوفوا أشياء أخرى جديدة ومتميزة.